وصفتنا اليوم تركية بامتياز، وجربتها وأكلتها بتركيا، لهيك حبيت إني أنقل لكم إياها. طبعا من وسط الجبال ووسط الغيوم ووسط هالمناظر الكتير حلوة كانت في تركيا. لاحظت انتشار وصفة الحلوى الرز بحليب بشكل كتير كبير، سواء في الشوارع سواء في الأكشاك سواء في المطاعم. حبينا إن نجربها هناك، وهالصور حصريا من تركيا كانت. بجد لما جربناها طعم حسيته غريب، طعم خرافي بيجمع بين أكتر من نكهة. كتير كان فيها مزيج من النكهات الرائعة، تختلف تماما كمذاق وكشكل عن الرز بحليب المألوف عنا واللي بنعرفه سواء في فلسطين أو بكل الدول العربية. طبعا قابلت هناك كتير طهى من الأتراك، وحبيت إني أتعرف على الوصفة، وما شاء الله عليهم حكوا لي إيش أسرار هاي الوصفة. طبعا وبما إنه البرد بلش عنا حبيت إني أنقل لكم إياها بكل تفاصيلها لتجربوها، وأنا متأكدة اللي حيجرب هالوصفة رح يعتمدها ورح ينسى الرز بحليب اللي كنا نعمله دايما، ورح يعتمدها دايما. وولادكم كتير وكل أحبابكم رح يحبوها. اللي ما بيعرفني أنا إنبراء وقناتي إبداعات فلسطينية، عودتكم على الشيء المميز واللي كل إبداع. بتمنى تطلعوا على وصفاتي، تشتركوا في قناتي لو جداد، وتفعلوا الجرس على الكل، وأهلا وسهلا فيكم. أول إشي بالنسبة لها الوصفة، عندي نص كوباية من الرز المصري، يعني الرز اللي طبعا حبته بتكون منفوخة. غسلته منيح، وبعد ما غسلته رح أوضع عليه 2 كوباية من الماء، أوضعهم على الغاز على حرارة هادية يغلوا حتى طبعا يستوي عندي الرز تماما وما يضل عليه مية نهائيا. أهم إشي إنكم توضعوه على حرارة تكون منخفضة جدا. وضعت معها نص ملعقة من الفانيلا. طبعا هي لما حتتشرب المية وتستوي لحبة الرز رح تكون اتشربت بنكهة الفانيلا، وهي أول سر للنكهة الطيبة للرز بحليب. تاني شغلة في هاي الفترة رح نعمل الحليب. عندي لتر من الحليب، أو فيكو توضعوا بدل منه 4 كوبايات معيارية من المية عليهم 8 ملاعق كبيرة من الحليب. أضفت لهم 2 ملعقة كبيرة من الكريمة الباودر، طبعا هاي سر في النكهة الطيبة، مع ملعقة كبيرة من الكسترد الباودر، و2 ملعقة كبيرة من النشا. طبعا الكسترد مكون أساسي في الرز بحليب التركي. الوصفة الأساسية هم بيوضعوا صفار بيضة في المكون، لكن كبديل لصفار البيضة لأنه كتير ناس ما بتحب البيض، حبيت إني أستبدل لكم إياه بملعقة من الكسترد. طبعا لو مش متوفر عندكم الكسترد فيكم توضعوا 3 ملاعق من النشا بدل ملعقتين وتستغنوا عن الكسترد. طبعا رح ندوب هاي المكونات على البارد مع بعضها البعض، ونزلت بكوباية من السكر. الكوباية من السكر حيطلع معكم الحلا مناسبة تماما. لو حابين حلتها بزيادة شوي فيكم تضيفوا كمان ربع كوباية مش أكتر من السكر، لكن كوباية من السكر أنا شايفاها مناسبة تماما. بالنسبة للرز أخذ معي تقريبا من 10 لربع ساعة على نار هادية حتى طبعا اتشرب كل المية واستوى. إني أمسكه بإصبعي طبعا أشوفه يكون دايب معايا، وهي نقطة هامة. لو شفتوه إنه لسه مش مستوي معاكم فيكم تضيفوا كمان نص كوباية من المية وتتركوه مغطى ويغلي على نار هادية حتى يستوي تماما يتشرب المية اللي عليه. بعد هيك نزلت عليه بالحليب اللي أنا مدوبة معاه كل المكونات التانية، حركتهم مع بعضهم البعض على البارد ونقلتهم على الغاز. بالنسبة للحرارة عندي على الغاز كانت حرارة منخفضة. راح أستمر في التقليب، حيبدأ يغلي عندكم الخليط. مجرد ما يبدأ يغلي عندكم الخليط راح أوضع ملعقة كبيرة من الفانيلا السائلة. فيكم توضعوا أكيد فانيلا باودر، اللي حابب يضيف منه ماء ورد أو ماء زهر ما فيش مشكلة، لكن هي الوصفة الأساسية التركية ما فيها ماء ورد وماء زهر. أهم إشي هنا إني أنا أستمر بالتقليب على نار هادية. حتلاحظوا انه لما يبدأ عندكم الخليط يغلي حيبدأ يتقل معايا. انا رح اتركه بعد ما يغلي 5 دقائق وهو بيغلي. بعد ال5 دقائق حيكون قوامه مناسب تماما، مش حنخليه اكتر من 5 دقائق. اهم اشي انكم تستمر ايدكم بالتقليب. حورجيكم هنا كيف الخليط حيكون معي قوامه. حيكون معي شوية يعني هو حيشد حاله اكيد
لكن مش هيكون طبعا متماسك مثل المهلبية، لا هيكون قوامه أطرى شوي. لكن هتلاحظوا لأنه احنا هنوضعه طبعا في أواني فخارية هيتشرب، ولما يبرد هيتماسك أكتر. طبعا أنا هنا هكون محضرة الأواني الفخارية. فيكم تستخدموا الأواني الفخارية صحون فخار أو سيراميك، المهم إنها صحون تكون تتحمل الحرارة، لأنه إحنا رح نوضعها في الشواية فبدنا إشي يكون يتحمل الحرارة. رح نسكب طبعا المقدار في هاي الصحون، المقدار هيعمل لي 6 صحون ما شاء الله وفيهم بركة. هنسكبه، شايفين كيف حيكون قوامه. نتركه هنا فترة تقريبا 5 دقائق حتى يتكون لي وجه من القشطة لكل صحن. هاي ضروري النقطة، احنا ما رح نوضعه في الفرن إلا لما يتكون لي طبقة، يعني بده 5 دقايق طبعا، والجو بارد هتلاحظوا إنه حتصير عندي طبقة. هاي الطبقة هي اللي بدنا نوضعها في الفرن حتى تعطيها اللدعة أو الشعطة على الوجه. طبعا بعد هيك احنا رح ننقلهم في صينية. بالنسبة للصينية اللي رح انقل فيها هاي الصحون، حنوضعها في صينية فرن. حوضع فيها كمان مية مغلية، يعني حنوضع الصحون مثل ما انتم شايفين، وحنوضع عليها مية مغلية ونوضعها بالفرن. وبالنسبة للفرن، الفرن يكون محمى مسبقا، تكون الحرارة عالية جدا في الفرن، لانه احنا ما بدنا اياها تستوي، هي مستوية تمام، لكن احنا فقط بدنا نعطيها احمرار او زي ما حكيت لكم اللدعه هذه اللي على الوجه. لهيك الحراره تقريبا لو فرن كهرباء 250 درجه، الشعله من فوق فقط. حوضعها في الفرن، حتلاحظوا انها حتبدا تاخذ احمرار. بنعرف كلنا انه هاي اللدعه كنا واحنا صغار نحب المهلبيه ناكل ونحط قاع الطنجره، لانه كثير هذا الطعم كلنا بنحبه اكيد، ومين منا ما بحب الحرقه اللي بتكون في قاع الطنجره للحليب. فهاي اللدعه اللي على الوجه هي اللي حتعطي نكهه كثير طيبه الى جانب النكهات والاسرار اللي حكيت لكم عليها في الفيديو. اخر اشي طبعا حتركها، حوضعها في مبرد الثلاجة لتبرد تماما، وازينها اختياري. فيكم تزينوها طبعا في الوصفة التركية اللي احنا اكلناها، هم بيزينوها بالبندق لانه البندق عندهم كتير مشهور في بلادهم. فيكم تزينوا في اي نوع مكسرات متوفر عندكم، تحمصوه توضعوه، تطحنوه توضعوه. حبيت انا اورجيكم اياها كيف قوامها من الداخل. صراحة النكهة، الطعم، اللون، الشكل، الريحة، كلها مجموعة مع بعضها لتعطيكم طعم بجد لو أضلني أحكي للصبح خرافي. اللي حيجربها رح يعتمدها وحينسى أي وصفة تانية للرز بحليب. حستنى تجاربكم. ما تنسوا تطلعوا على وصفاتي وتشتركوا في القناة وتشاركوها لأحبابكم وتضغطوا على زر اللايك. وأهلا وسهلا فيكم جميعا.